حدث استثنائي، حدث عظيم، حدث رح يتخلد بتاريخ البشرية. جاي يعني اتسلى لك ساعتين واظهر. ايوه. ليك؟ ليه عم تعمل هيك؟ كيفك انت؟ هيك. سجل يا تاريخ. هي هيك اللي بدك تحكيها مزبوط. شو هالايام اللي زياد الرحباني بحلقة من العمر. غني عم يعطي فقير.